عسلامة. اليوم فطوري مقرونة بالبقري. باش نستحق مغرفتين tomate concentrée، باش نقليهم بالباهي مع طروف اللحم في الزيت. لازمنا نقلوها بالباهي باش ما تجيش قارصة وكل. صبيت شوية ماء باش ما تلصقليش في الطنجرة. باش نفوح تابل وكروية كركم فلفل زينة ونخلطهم بالباهي مع بعضهم ونصب شوية ماء. نخلي يعني باش نخلي الفاح يغلي مع بعضه شوي، ونصب عليهم مغرفة محترمة متاع ثوم و3 ورقات رند، نص مغرفة ملح، ونمرق بالباهي بالماء. لازمها تكون كمية محترمة متاع ماء خاطر كما تعرفوا اللحم البقري لازم وقت في الطياب. عندي ترونشات متاع حوت حبيت نفوحهم ونشويهم. باش نستحق شوية كمون، شوية تابل وكروية، ملح، فلفل زينة، كركم. لهنا حاضروا ما شاء الله ندكم وما نشهيكم. مقرونتي زادا قريب تحضر، رميت فيها قرن الفلفل وهاكم كيما قاعدين تشوفوا البنة تحكي وحدها. حبيت نشارك معاكم زادا طريقتي في الاحتفاظ بالمعدنوس. لهنا حطيت برشا papier من اللوطة وبرشا papier من فوق، يعني باش ما يدخلهاش الهواء وكل، وباش نغطيها ال corbeille ب sachet باش ما يدخلش الهواء. وانتم كان عندكم حاجة مسكرة تنجموا تستعملوها. ولهنا باش نكون كملت معاكم الفيديو، ان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد، وبسلامة.